ستار يا ربي، ايش بيك انت؟ عمو والله ما ادري هذا. ايش كم مرة بمرة ما نحكم هنا تلعبون الطوبه ببابنا والنبا ضارب سيارتي؟ كيفي وين ما اريد العب العب، هو انت شنو مقطع بتخوفني؟ ولا كان مقطع، دروح منا، اشوف يا زلمة يطلع وراك. حيدر ايش بيك صديق عمي؟ روح للبيت وتقول له هلك، يلا لا تسوي طلاب النوم. حيدر ايش بيك صديق كذب؟ حالك حال الزعطوط. ابو حسين والله موتونا ذول الجهال يوميا ضاربين سيارة، والله حتى نوم ما يخلونا ننام. حيدر بعد اخوك، انت ما تعرف العالم تريد حكه خشب، وهاي الجهال وين يروحون؟ غير يلعبون بالفرع بعد اخوك، انت كبير حالك حال الزعطوط، هسه روح ليلة يسوي الحبايه كبايه. يا اخوي حيدر اخذ الحكي رحمه والديك. تعال ابوي، تعال حبيبي، من وياك ليش تبكي؟ ابويا ما حد وياي. ابويا اذا ما حد وياك لعد ليش تبكي؟ ابويا قاعد العب طوبة وطحت. يلا ابويا قوم طب جوه وقعد تلعب طوبة، ايش بيستفاد من الطوبه؟